أعاتق للوصال سلاف نبضي، وأسكب في دمي خمري، لأني إذا عانقت في عينيك فجري تزول بنوره حجب التجني، وأرشف من شمول الحرف كأسا كأن نبيذه عبق التمني. صروف الدهر هزت خافقين، وعنك نأت مآسيها وعني، فعشقك لمسة القدر اصطفاني بها، ليكون شأن العشق شأني. خاطت لطيف النور حلة ظله، فتزركش المعنى بأسمى قوله. عن كاهل الإحساس ألقت رحله، فارتاح ما بين الرحيل وحله. ولكم تحقق للشعور مراده، مذ أسرجت للقلب أكرم خيله. فمتى وكيف تآلفت لغة الهوى مع نبض خافقها ورشفة كله. سأعيش رغم الداء والأعداء كالنسر فوق القمة الشماء، وأهز ريش المجد رفرفة لكي أرقى العلا في حلة العنقاء. أجتاز سدر المنتهى في بهجة، وتحفني الآلاء في العلياء. فأنا التي اغتالت ظلام الموت كي يتدثر الأحياء بالأضواء. وأنا التي أثملت قاموس الهوى بمعتق التهيام للشعراء. وأنا التي ابتهلت بكل قصيدة ليضمني المعنى بخير دعاء. أتيت كحلا وعطرا جامحا وهوى، وفي عروق شموس العمر تشتعل. أتيت أعبر في عينيك ألف مدى، في راحتيك جنان العشق تكتمل. يوم الطلاق تدور الأرض واقفة، مدارها الهمس والأحضان والمقل. تناول الحلم من أطيابها الفرحا، كأنها ثمر من غصنه جرحا. يا زهرة طرحت من عرفها شغفا، ليغمر الفوح من أعرافها الفسحا. فراشة الضوء نور الشمس حلتها، تهدي المشاعر من آلائها المنحا. من كوثر الحسن تروي نصغ بهجتها، والكل في سيرة العنقاء كم مدحا. القلب أنفس من نفيس الجوهر، ملك على عرش الغرام الأكبر. يحتاج لامرأة عظيم شأنها، ليمد أصل جذوره في المرمر. صدق الوفاء شعارها تلك التي خلقت لتحيا في النقاء الأطهر. منذورة للحب منذ وجودها، وبيوم مولدها بأرض البربر. لطفولتي لأنوثتي لتوله، يمتال حرفي بالندى والعنبر. من عهد تكويني وذاتي تبلوري وتشكلي، تزهو حدائق دفتري. يا جدوة مني تثير تمردي، ويؤشج الإلهام نار تفجري.